كاملة. يعني أنا بابايا وأنا صغننة كان بياخد رأيي في حاجات كبيرة، وأمي كمان، أنا وهو أصدقاء وأنا طفلة كنت أقول على كل حاجة، حتى لو حد عكسني في الشارع كنت تقولي له؟ طبعا. لما انفقدت والدك حسيت فقدت ايه؟ ما حسيتش ان هو مات، انا دخلت عليه انا شايفاه بيتنفس، فقلت له انتوا بتعيطوا ليه؟ بابا عايش، وبابا كان قمر، بابا كان شكل انور وجدي، بابا عارفه ستايل حسين السيد الشاعر انور وجدي، الناس الجانات وحنين قوي. وبابايا اللي كان فاتح بيته لكل اهله واخواته، واللي في جيبه مش ليه، كريم جد جدا جدا وحنين جدا. طب انا اقول لك على حاجه، مره ولاد عمتي بقالهم كتير ما شفتهمش من وانا صغيره بسبب شغلي وهنا وهنا وهنا، فرحت فلقيت فبقول جمله، فبقول لها خلاص يا ابو سينا اللي عاوز يشيل يشيل، قالت لي ده كلمه خاله. قلت لها ايه؟ استني. وانت ما كنتش سامعاها منه؟ وانا ما كنتش اعرف. قلت لها هو ده دي كلمه بابا يا ابو سينا؟ قالت لي خاله كان دايما يقول كده، اللي عاوز يشيل يشيل. الله يرحمه. يشيل في اي حاجه بقى، تضحكي على حد، بتاخدي حقي مش حقوقك، اللي عايزه تشيلي شيل لو تقدري يعني. فكان مسالم جدا جدا يعني، لغايه دلوقتي حاسه موجود معاكي. طبعا طبعا، وساعات بيوحشني، مش ساعات، ساعات ببقى عايزه احترام، يعني عارفه لما تتحرمي من اي حد في الحياه، بتلاقي حد بيدعم بيقف جنبه. طب فيها كده ليه؟ احيانا ببقى عايزه ادعم والدي، حاجات كتير، بس ربنا معايا في كل حاجة جدا، يعني ربنا مش سايبني حتى في نفسي. بس وحشني بابايا، انا ما كنت بنام تلاقيني حضناه وحتى رجلي عليه كده، انا بعمل كده في مخدتي الى الان، يعني لازم في أي أوتيل أقول لهم هاتوا لي مخدتين عشان أعمل الحركة دي لا إراديا، واحدة تنامي عليها والتانية تحضنيها. أنا أمي كانت تقول لي أنت مش بنتي، أنت جوزي، خليك شلت المسؤولية. كانت تقول لي المسؤولية كلها، يعني كانت تقول لي أنت مش بنتي، أنت جوزي، جملة كبيرة قوي يا رغد. جملة كبيرة قوي، عارفة الزوج يعني ايه؟ يعني انت الراجل بتاعي، انت سندي، سند بالحياة الامان. يعني مثلا قبل ما تنتقل الى رحمة الله تعالى بالظبط، لقيتها بتقولي ايه؟ خدي بالك من اخوك الكبير، خدي بالك من احمد، كان احمد اخويا كان عايش، خدي بالك من ميرفت، وراحت انا بيني وبينها اشارات. أنا مستنية، عارفة السيدة اللي جوايا، الطفلة اللي هي طول الوقت عايشة مستنية. طب أنا مش قادرة أقولها، فقالت لي أنت بقى مع الله. الحمد لله. وشلت كل ده؟ شلت، وفرحانة بيه الحمد لله.